مرحبا. بالبداية بدي أشكر مؤسسة نقاط على تنظيمها لهذا الملتقى، وبحب أشكر كمان دولة الكويت على حسن وكرم الضيافة. أنا بفتخر بوجودي اليوم معكم لأنه حاسة حالي مع مجموعة من ناس بتحلم وبتنفذ بنفس الوقت، وحاسة إنه الناس اللي موجودة اليوم هي مصممة على التغيير برغم التحديات اللي إحنا بنواجهها بالعالم العربي، من احتلال لحروب لتهجير لبطالة لتعليم لصحة لبيئة، والقائمة كتير كتير طويلة والحمد لله. بس برأيي إنه عنوان الملتقى واللي هو الثروة البشرية كتير مهم وكتير موفق. شكراً. لأنه ما بنقدر نحكي عن اقتصاد إبداعي ولا عن تقدم مجتمعي من غير ما نغير نمط تفكيرنا، ومن غير ما نعيد النظر بالنماذج اللي احنا بنصممها، ولا ندقق بالمصطلحات اللي احنا بنستخدمها. زي مثلا إنه الشركات لليوم تعتبر العنصر البشري هو تكلفة، cost، overhead، تكلفة غير مباشرة كمان. فمعناته ليش إحنا بنستغرب لما الشركات بتطلع على المجتمع على إنه عبء، أو في أحسن الأحوال فهو مسؤولية؟ إذا إحنا بدنا نغير مزبوط فلازم يكون التغيير شامل بطريقة التفكير، بالمصطلحات اللي بنستخدمها، بالتخطيط، بالتصميم، وبالتنفيذ. ومن هون اجت فكرة شركة كامن. هي معناها إنه في فرصة كامنة لأنه نصمم نماذج تتطلع على الأفراد وعلى المؤسسات وعلى المجتمعات كمساهمين ومستثمرين ومستفيدين، وبنفس الوقت يكونوا شركاء في التخطيط والتصميم والتنفيذ. لأنه إحنا بنؤمن إنه إذا ربطنا مصالح الناس الشركاء، المصالح الاجتماعية والمصالح الاقتصادية، فبنقدر نبني نماذج تكون مربحة ومستدامة وبنفس الوقت يكون لها أثر كتير كبير. أنا بحب أعرض عليكم تجارب ونماذج إحنا تعلمنا منها واستخلصنا منها دروس هي اللي ساعدتنا إنه نبني النماذج اللي عم بحكي عنها. أول درس تعلمته من سيدة فلسطينية عظيمة اسمها الحجة آمنة. الحجة آمنة بتكون إمها لستي، ترملت وهي عمرها 19 سنة وهي كانت حامل بستي. ورثت أراضي وإخوانها كانوا بدهم يجوزوها عشان يتقاسموا الأراضي، بس كان إلها أخ مقرب منها كتير وعدها إنه ما يجوزها غصب عنها إذا هي صرفت على حالها وعلى بنتها. فبالعشرينات بفلسطين ستي الحجة آمنة اشتغلت مع المزارعين، وكانت تاخذ المحصول وتروح تبيعه بالقرى والمدن المجاورة إلها، ومش بس صرفت على حالها وعلى بنتها، بس كبرت ثروتها وصارت تشتري أراضي أكثر ووضعها كتير تحسن. هلأ بالقرية اللي هي كانت فيها كان في مدرسة ابتدائية واحدة بس للأولاد، فستي الحجة آمنة قصت شعر ستي قصير ودخلتها مدرسة الأولاد، وكل القرية كانت تعرف إنه ستي بنت وما حدا اعترض. فأنا كنت دايماً أسأل من وين جابت القوة؟ كيف قدرت تغير واقعها واقع القرية هاي وتدخل ستي المدرسة؟ فالجواب كان دايماً لأنها مستقلة مادياً. فهذا كان الدرس الأول. إذا بدنا نحدث تغيير في المجتمع لازم نكون مستقلين مادياً، وهذا صحيح للأفراد وللمؤسسات وللمجتمعات، لأنه البني آدم ما بيقدر يغير واقعه إذا ما كان مستقل مادياً، والمؤسسة ما بتقدر تحدث تغيير إذا بدها تعتمد على دونر، والمجتمعات ما بتقدر تحكي عن social progress إذا
من غير ما تحكي عن economic progress وفرص اقتصادية. الدرس الثاني تعلمته لما اشتغلت بأرامكس ومع مؤسس شركة أرامكس فادي غندور، وبصراحة كان لهم فضل كتير كبير علي إني أغير نمط تفكيري بكيف القطاع الخاص بيقدر يستثمر في المجتمعات. فادي وأرامكس من المستثمرين والمؤسسين لمؤسسة اسمها رواد التنمية، ومؤسسة رواد التنمية هي مؤسسة غير ربحية مدعومة من القطاع الخاص، بتعمل مع المجتمعات عشان يتغلبوا على التهميش من خلال التعليم والعمل التطوعي. الدكور of رواد هو منح للطلاب الجامعة بمقابل 4 ساعات تطوع بالأسبوع، وبيتم إعادة دوران هدول ساعات التطوع لخدمة المجتمع المحلي. واحد من خريجي رواد اسمه علاء السلال، وهو له كتير فضل كبير بكيف كامن اتطورت. بعد ما تخرج قرر يصير رائد أعمال، قال بده يصير انتربرنور. فبإنفستمنت كتير بسيط، وبعد ما تفرج على فيديوز على يوتيوب عشان يعرف كيف يكتب بزنس بلان، أسس شركة اسمها جملون. وجملون هي الأمازون تبعت العالم العربي، بيبيع كتب عربية أونلاين بكل العالم العربي. وهي صورة علاء مع جيف بيزوس الفاوندر لأمازون. علاء بعديها دخل بأكسلريتر اسمه اويسيس 500، وعلاء ريزد $300,000 انفستمنت. غير انها هاي قصة نجاح ملهمة كتير، بس علاء كمان وجملون صاروا زباين لأرامكس. ما كانتش هاي بالتصميم، أرامكس ما اجتش طلبت من كل طالب دخل بالسكولرشيب انه اذا عمره فتح اي كوميرس كومباني لازم يصير زبون عنده. هاي كانت بالصدفة، بس هذا كان الدرس اللي كتير مهم بالنسبة لنا، انه what if we do it by design، انه نبني نماذج كل ما استثمرنا اكثر فيها بالمجتمع كل ما زادت ارباحنا وكتروا زبايننا. الدرس الثالث كان لما اشتغلنا مع أول زبون لكامن، برضو سيدة عظيمة اسمها الأميرة ريما بنت بندر بالسعودية، كانت السي اي او لهارفي نيكلز بهداك الوقت بالرياض، وكانت سي اي او بالوقت اللي تغير القانون السعودي وقال إنه بالريتيل سيكتور في وظائف معينة زي المبيعات والكاستمر سيرفيس لازم يشتغلوها سيدات سعوديات، وأعطوهم فترة زمنية محددة ليعملوا هاي التغييرات. الشركات طبعاً تأثرت، نسبة الدوران الوظيفي بالريتيل سيكتور بالسعودية للسيدات وصلت 80%. السيلز المبيعات نزلت كتير. فالفكرة كانت تعالوا يا كامن ساعدونا نصمم أكاديمية للتميز في الكاستمر سيرفيس. إحنا we follow a human-centric design، أو تصميم مبني متمحور حول الإنسان. فرحنا أول شيء حكينا مع الحكومة. الحكومة إجت قالت لنا إحنا بنعطي كل الحوافز الممكنة، ولكن القطاع الخاص لساته مش شادد حيله معنا، والناس لساتها ما عم تشتغل. رحنا حكينا مع القطاع الخاص، قالنا المشكلة ثقافية، إحنا ما عنا ثقافة العمل بمنطقتنا العربية. حكينا مع المؤسسات التدريبية والتعليمية، قالوا لنا إحنا الناس بتيجي عشان تحط السيرتيفيكت على السي في، الشهادة على السي في، بس ولا هي ملتزمة ولا هي حابة تتعلم ولا هي جاي تشتغل. رحنا حكينا مع السيدات السعوديات، أول سؤال سألناهم إياه إيش بدكم؟
شو أهدافكم؟ فطلعوا فينا قالوا لنا شو يعني؟ عمره ما حدا سألنا هذا السؤال قبل هيك، كيف بنعرفش كيف نجاوبه؟ من وين بدنا نبلش؟ فرحنا بنينا كوريكولم مختلف مبني على إنه نعرف مين إحنا وشو قيمنا وشو أهدافنا وكيف نوصل لأهدافنا، ومبني على البرين ساينس، لأنه البرين ساينس بيقولنا إنه في سكيلز اسمها executive functioning skills. لما نكون إحنا عايشين تحت ضغوطات نقدرش نستخدمها. guess what؟ executive functioning skills هي اللي بتعطينا القدرة على الإبداع وعلى التخطيط وعلى الربط ما بين الأفكار. النتيجة كانت إنه 100% من الشركات اللي إحنا دربنا موظفينهم لقوا better performance in the workplace، و100% منهم شافوا إنه team work صار أحسن، و100% من هدول الشركات شافوا إنه الكوميتمنت والالتزام بالعمل صار أعلى، ونسبة الدوران الوظيفي اللي كان 80% بالريتيل سيكتور للناس اللي إحنا دربناهم كان أقل من 10%. فهون كان الدرس الثالث، إنه إحنا أول شيء مش دورنا إنه نحدد الأهداف للناس شو لازم تكون. أنت لازم تكون انتربرونور، وأنت لازم تكون دكتور، وأنت لازم تكون مهندس. إحنا دورنا نكون منصة نخلق البيئة المحفزة والمساندة للناس لأنها تحط أهدافها بحالها، ويكون عندها قدرة على أنها توصل للتولز، الأدوات اللي بتسمح لها لتخطط لحياتها شو ما كانت الأهداف، وحتى لو ما بنتفق مع هاي الأهداف. الدرس الثاني اللي تعلمناه من هاي التجربة كان إنه إحنا ما بنقدر فعلياً نحدث تغيير إذا ما بلش التغيير بالفرد. ما بنقدر نتوقع من الناس إنها تعرف الفرق بين البروفيت واللوس، وإلا إنه إذا تأخروا بالإيميل كيف بده يأثر على أرباح الشركة، إذا هم ما بيعرفوا كيف يخططوا لحياتهم ويدخروا ويسدوا ديونهم ويعرفوا يديروا حياتهم to navigate through life. الدرس الرابع كان لما رحت على برنامج تدريبي، كان تعرفنا على وحدة على كيس ستادي عن شركة اسمها لايفسترو. لايفسترو هو شركة أسسها رجل أعمال أوروبي، اخترع مصاصة بتنقي 99.9% من المياه الغير صالحة للشرب وبتخليها صالحة للشرب. هلأ لما اخترع لايفسترو كان عارف، هو اخترع لايفسترو لأنه كان بده يحل مشكلة المياه بكينيا، وكان عارف إنه المزارع الكيني ما رح يقدر يدفع حق اللايفسترو، وقالوا له روح جيب مصاري من المنظمات الدولية. قال لهم أنا رجل أعمال، فقرر إنه يبدع بالبزنس موديل. قال لك مستخدم الخدمة مش لازم يكون نفسه هو اللي بيدفع حق الخدمة، ولا يكون هو نفسه اللي بياخد قرار شراء الخدمة. فشو عمل؟ اتفق مع الحكومة الكينية اللي هي فعلياً قررت بشراء الخدمة، وزع لايفستروز ببلاش على المزارعين الكينيين اللي هم مستخدمين الخدمة. بالمقابل سمحوا لأوديتورز مدققين يجوا يقيسوا قديه صار في وفر بالكاربون إيميشنز، لأنه بطلت الناس تقص الشجر عشان تغلي المي عشان تصير صالحة للشرب، وباعها ككاربون كريدت بالكاربون تريد اكسشينج للشركات العالمية. أسس الشركة بال2005. بال2010 مش بس كانت الشركة ربحانة، الريفينيوز كانت $500 مليون ب5 سنين. فهون الدرس الرابع، احنا دائما بنحكي الإبداع، بنفكر إنه لازم نخترع
إشي جديد أو برودكت أو سيرفيس، إذا بنحكي عن اقتصاد إبداعي لازم نبدأ ببزنس مودلز جديدة. الدرس الخامس والأخير عشان ما أزهقكم هو بعد كذا سنة من العمل اكتشفنا إنه في مؤسسات كتير إلها أثر عظيم، بس مع الأثر العظيم اللي عم نشوفه، أظني كان واحد من الأسئلة اليوم، كيف نحدث التغيير على المستوى الوطني؟ كمية المؤسسات اللي عندها أثر رائعة، ولكن لسه التعليم سيء، ولسه الصحة مش سيئة، ولسه ما عنا اكسس للخدمات الصحية، ولسه ما عنا اكسس للترانسبورتيشن، ولسه ما عنا وما عنا. فبلشنا ندور إنه كيف نقدر نحدث فعلاً تغيير على المستوى الوطني. لقينا فريمورك اسمه Collective Impact Framework أو الأثر الجماعي، وهذا فريمورك استخدمه أوباما بأمريكا عشان يخلق National Volunteering Service. فريمورك جديد من 2011. الفريمورك مبني على 5 أسس. رقم 1 إنه نكون عنا أجندة مشتركة أو أهداف مشتركة، وصياغة الأهداف كمان تكون مشتركة. رقم 2 إنه نقيس هاي الأهداف بنفس الطريقة، مش كل مؤسسة بتشتغل على التعليم تقيس بطريقة، كلنا نقيس بنفس الطريقة. رقم 3 بسموها reinforcing activities. إحنا واحدة من مشاكلنا العظيمة هي إنه إحنا منكرر بدل ما نكمل بعض. فالفكرة من reinforcing activities إنه لما نيجي نصمم مبادراتنا وبرامجنا تكون بطريقة بتكمل بعض، يا من منطلق عمري أو كمان من منطلق thematic. فلما نيجي بدنا نحكي عن ريادة الأعمال، في لازم ناس تشتغل على التشريعات، وناس تشتغل على الأكسس تو ماركتس، وناس تشتغل على التمويل، وناس تشتغل على البنية التحتية، عشان فعلياً نقدر نلاقي حل ونحدث تغيير على المستوى الوطني. بالآخر بدي أرجع في نقطة كتير مهمة اللي هي التواصل. إحنا ما بنتعلم من تجارب بعض. بأمريكا ببولدر كولورادو بيعملوا ويك عزا للستارت ابس اللي بتفشل، عشان كل الكوميونتي تيجي وتتعلم. في إلي صديق عنده شركة بنيروبي بيعمل مهرجان الفشل عشان نتعلم من تجارب بعض وما نفشل لنفس الأسباب كل مرة. وهذا مش بس للناس المعنيين والشركاء، لا، هذا لكل فئة المجتمع. وآخر نقطة موجودة بالبيلرز للأثر الجماعي بسموها backbone organization، أو هي بنية تحتية مشتركة. بال2018 إنه ما يكون عنا access لداتا in real time، نعرف كيف نبني مبادرات ونماذج مبنية على الأدلة وعلى الداتا، أمر مرفوض. إذا منعرف نستخدم تليفوننا على الإنستغرام وعلى السناب شات وعلى الفيسبوك، عنا المعلومات وعنا الداتا. وكان في سؤال لزين على الداتا. We need the data. We need to understand. لازم نقدر نستوعب شو هي التشالنجز والتحديات اللي إحنا منواجهها in real time عشان نقدر نحلها in real time. كل الدروس اللي أنا شاركتكم فيها هي مبنية على الناس، من ستي الحجة آمنة لفادي غندور لعلاء السلال لسمر دودين مديرة رواد لريما بنت بندر، لكل ست سعودية، لكل زبون اشتغلنا معه، لكل تيم. فإحنا لازم دايما نتذكر إنه التغيير ما بيصير
إلا إذا منبلش من الأفراد. وأنا اليوم كتير فخورة إنه أنا بكون معكم وأنتوا بتطلقوا أول هدف مشترك للإبداع بالكويت عن طريق الإندكس. شكراً. مرحبا. أهلاً فيك. حبيت أشكرك صراحة، البرزنتيشن روعة، خصوصاً النقطة اللي ذكرتيها تجاه إن كان في بكولورادو يسوون ويك حق الفشل. أعتقد إن خصوصاً مجتمعاتنا إن المظاهر وايد مهمة، وكثير من البزنسز تشوفين يعني محل خالي ما يجون الناس بس تستمر مفتوحة، فلأن كثير منهم يخافون من كونسبت إن إحنا فتحنا وفشلنا. So sometimes they keep the business even though it's failing for a long time. فبسبب إن يعني المظاهر و being embarrassed to confess to people that it's failing، الواقع مو موجود، والناس اللي تبي تفتح مجالات جديدة المعلومات الصحيحة ما قاعد توصلها، في يعني contradiction بين اللي قاعد يحصل من وراء الأبواب وبين الإيمج اللي قاعد يوصل لك. الإيمج is totally contradicting what's happening in reality. يعني how can we find a way to get over this shame؟ تعرفين في المجتمعات العربية وايد عندنا أشياء لنا عيب وفشلة وفضيحة، ويعني عرفتي it's just طريقة في هذه في تقبل أكثر في المجتمعات الغربية حق الأشياء اللي هي they accept it as a reality ممكن تحصل حق أحسن الناس. عرفت شلون؟ شكراً كثير على السؤال. هي بتبلش بأنه يوقف أول واحد ويقول أنا فشلت. إحنا ما في شركة ولا في مؤسسة ما فشلت ببروجكت، فشلت بتوظيف الشخص الغلط، فشلت بصرفة مصاري زيادة محل ما كانش لازم تصرفها. هي تبادل المعلومات، وأحسن طريقة هو إنه إحنا نبلش بحالنا. أنا عندي كمية قصص فشل رهيبة من كامل، رهيبة، بس هي الطريقة الوحيدة اللي تعلمت فيها واللي قدرت أتقدم فيها. وكمان تعلمت كتير من ناس تانية حكت لي كيف فشلت، وقالوا لي مثلا واحدة من الدروس اللي تعلمتها، حدا قال لي ريم حتى لو مضيتي عقد للمصاري تكون بالبنك ما تعتبري حالك ماضية عقد. ما كنت فاهمة شو معناها لعند ما صارت، فلأنه حدا خبرني ما في حدا ما بيفشل. يمكن لازم الملتقى الجاي يكون الفشل. هاي صح. لازم. كيف بدنا نتعلم، كيف بدنا نتقدم، كيف بدنا نعمل شيء جديد. إذا بدنا نحكي عن الإبداع عشان نعرف نبدع، بدنا نعرف ليش ما عرفنا نبدع لهلا. That's why. لا ترى، واللي خلى الشيء أسوأ أعتقد هم السوشيال ميديا. عرفتي هالإنستغرام إن كل شيء everything is perfect، كل الصور يعني كل واحد يبين صورته إنه مبتسمين زينين مرتاحين مستانسين. هذا ترى حتى حق كثير من الناس صارت عندهم مشاكل من وراء هالبروجكشن اوف بيرفكشن اللي اتس نوت ريل. عرفت شلون؟ هلا في كوت على الانستغرام بيج لنقاط انه ريم بتقول عندها فشل رهيب. وي شود ستارت، بدنا نبلش بحالنا. يعني هي وانحكى قبل هيك بالبانل اللي قبلنا اللي كانت رائعه، انحكى انه احنا اذا بدنا تغيير يصير فعلا بدنا نبلش بحالنا. التغيير ما بيصير من فوق، والتغيير ما بيجي. المجتمعات والمؤسسات هم مرآة للأفراد مش العكس. فإذا بدنا مجتمعنا يكون شكله مختلف، إحنا بده يكون شكلنا مختلف كأفراد مش العكس. شكراً. شكراً. Thank you.